طبعا انت في الدنيا ده مهما لو بقيت ارض ما بتحصل الثانية اللي اسمه عمر بسملة. شوف عمر بسملة قال شنو. مهدي الجزولي، سوداني الأصل من أم أسترالية وأب سوداني، عمره 16 سنة فقط. ده طبعا اللاعب الجديد ده هو طبعا ال social media هو بيه سوداني وشنو شنو. المهم نلقى امه جزائرية وياهو ابوه من اصول اسمه تشادية، وهو ذاته قبل كده يعني فات تشاد، وفي صور هنا بيجيبوا لكم يعني كتير تشادين ده، يعني ده ولدهم يعني. وهو قبل كده يعني قاعد كان في فات تشاد، فات زيارة، والناس الأهل يتصوروا معه والأسرة يتصوروا معه وكده. يعني وما عنده علاقة ذاته يعني بالسودان، يعني عرفت كيف؟ يعني ما أي حاجة تلقاه مكتوب في الإنترنت طوالي. المهم الجماعة التانيين ديل يسكتوا، لا لا يا زول. شوفوا بلال حداد قال شنو. فخر السودان وفخر العرب القادم، فخر السودان وفخر العرب القادم، مهدي الجزولي. أهلا. طبعا بلال حداد ده قال لك شنو؟ فخر العرب. What? Bro, what are you talking about, man? عرفت كيف؟ فخر السودان، فخر العرب. يعني انت في الدنيا دي لما تكون عندك حاجة سمح بنسبوك لهم، عرفت كيف؟ هاي لكن لما تكون عندك حاجة زينة أخوي ما في زول دايرها معك. خد النقطة دي في راسك. انت في الدنيا ده لازم تقف على المبادئ بتاعك. هسه زي عمر بسمة قال لك فخر السودان. هاي فخر السودان ما في حاجة مدخل فوق عرب يا زول. هاي عشان كده لما يكون عندك حاجة زمان بيكسروا لك تلج. هاي عرفت كيف؟ ما في حاجة بدخل فوق عرب هنا. فخر السودان، فخر السودان خلاص، اللاعب ده سوداني، ما عندك حاجة تم تنسبه لك انت. يعني حاجة الكويس طوالي تنسبه لكم انتوا. هاي وحاجة ما يعني حاجة ما في حاجة كده، حاجة الكويس بس يا بتنسبه لكم انتوا طوالي. هاي وفي السودان في فئتين، في ناس لو قلت لهم انت عربي ممكن يتشاغل معك، وفي زول لو قلت له انت افريقي ممكن يتشاكل معك. عشان كده سوداني ده سوداني، خلوه سوداني، ما تدخل فيه عرب ولا تدخل فيه افريقي.